Zombie Apocalypse. إذا المرة تولي الثالث soit n est un élément de n, a est égal à 2 à la puissance n plus 3, moins 5 fois 2 à la puissance n, b est égal à 7 à la puissance n plus 1 fois 2 à la puissance n plus 3. Montrez que a est un multiple de 3. Montrez que a est un multiple de 3. Là, هذا سؤال بوحدو عاد باش que 56 divise b. إذا نبداو بالسؤال الأول. باش نبينوا أن عدد دائما كنقول لك باش نبينوا أن a أو B est un multiple de A, خاصني نبين أن A مضروبة في واحد الكا، حيث الكا est un élément de N. كنقول B est un multiple de A s'il existe un anti-cas naturel K tel que B est égal à A fois K. دابا B est un multiple de A إلا لقينا واحد العدد K نضربوه في A يعطيني B. يمكن لنا نقول عاوتاني من هاد الناحية هادي A est un diviseur de B s'il existe un anti-cas tel que B est égal à A fois K. إذا في هذه الحالة ناخذ A. عندنا A est égal 2 à la puissance n plus 3 moins 5 fois 2 à la puissance n. ونفرق هذه البويسونس غتعطيني هنا 2 à la puissance n fois 2 à la puissance 3. هنا في البرودوي عندنا ميم باز نقدروا نجمعوا الأسين أو نقدروا نفرقوها عاوتاني يعني من هنايا نقدروا نرجعوا لهنا ومن هنا نقدروا نطلعوا للفوق. إذا بالنسبة لهنايا إذا لاحظتوا عندنا عامل مشترك اللي هو 2 على بويسونس ان غنعملوه به غتولي عندنا 2 على بويسونس ان فاكتور دو 2 على بويسونس 3 موان 5. 2 à la puissance 3 est égal à 8. Donc, ça va 2 à la puissance n fois 8 moins 5, il y a 3. Puisque 2 à la puissance n appartient à n, alors A est un multiple de 3. إذا سالينا من هذا الجزء من السؤال et que 56 divise B. النقد B بالنسبة ل B عندنا هي 7 à la puissance 1 plus 1 fois 2 à la puissance 1 plus 3. هنا كذلك هنا 7 على puissance 1 plus 1 غادي نفرقوا الأس تولي عندنا 7 على puissance 1 fois 7 على puissance 1 fois 2 على puissance 1 fois 2 على puissance 3. وهنايا عندنا نجيبوا هادو بجوج. هنا عندنا جوج نقدروا نبدلوا الترتيب كيف ما بغينا. إذا غتعطيني هنا 7 على puissance 1 fois 2 على puissance 1 fois 7 fois 8 fois 7 fois 8. هنا تعطينا هنا 7 نقدروا ندخلوا بما ان عندنا ميم اكسبوزون اذا ان نحطوها هنا وهنا 7 فوا 8 هي 56. اذا بالنسبه للبي حنا كتبناها بهذا الشكل هذا بويسكو عندنا هذه 7 فوا 2 هي شحال 7 فوا 2 هي 14. اذا عندنا puisque 14 à la puissance n appartient à n, et b est égal à 14 à la puissance 1 fois 56, alors 56 est un diviseur de b, ou bien 56 divise b, ou bien b est divisible par 56. Alors, إذا 56 divise B. بالنسبة للتمرين الثاني تمرين 4 في هذه الحالة عندنا déterminer le chiffre A
tel que le nombre 5A 7 4. لاحظوا هادو سون دي شيفر وهذا هو لو نومبر. اذا ا غادي يكون محصور ما بين 0 ما بين 9. ما يمكنش تكون هنا 10. اذا ما بين 0 وما بين 9 سوا ديفيزيبل بار 3. اذا اول حاجه السؤال الاول، اول حاجه اول معطى عندنا قلنا ا محصور ما بين يقدر يكون كيساوي 0 يقدر يكون كيساوي 9 لكن ماشي كبر من 9 وماشي صغر من 0. اذا غادي يكون يا اما من 0 حتى 9. و ا غادي يكون عدد صحيح طبيعي، يعني غيكون عدد من المجموعه ان. هذا هو المعطيات اللي عندنا اي ديفيزيبل بار 3. اي ا باش يكون ديفيزيبل بار 3 اش خاصو يكون؟ باش يكون ديفيزيبل بار 3 يعني هذا لو نومبر هذا يكون ديفيزيبل بار 3، يعني هاد لا سوم ديال لي شيفر ديالو خاصهم يكونوا ميشيبل دو 3. اذا عندنا هنا اي 5 بليس ا بليس 7 بليس 4 multiple دو 3. اذا حنا بحال ترجمنا غير المعطيات. اذا عندنا هذا هو لو نومبر لي شيفر ديالو كيكونوا اعداد صحيحه طبيعيه، واللي هذا لو شيفر هذا ا خاصو يكون محصور بين 0 و 9. ما يفوتش 9 وما يكونش قل من 0. عاد باش كاينه عندنا هذا لو نومبر اي ديفيزيبل بار 3 معناتها ان هاد لي شيفر ديالو الا جمعناهم هاد لي شيفر هادو الا جمعناهم كيكونوا من مضاعفات عدد 3. اذا هادي اش كتعني؟ اش كتعني لي هادي؟ إذا جمعنا هاد الأعداد 5 مع 7 شحال؟ 12 مع 4 غتعطيني 16. إذا 16 بليس أ ملتيبل دو 3. إذا غادي نجربو هاد الأعداد هادو اللي كاينين ما بين 0 و 9، الأعداد الصحيحة الطبيعية اللي كاينين ما بين 0 و 9 واللي كيفيريفيو ليا أنا 16 بليس أ إذا ملتيبل دو 3 نحطوهم كاملين. إذا باش يكون ا شيفر خاصو يكون محصور بين 0 و 9، يعني كاين حتى من المجموعة ان ومحصور بين 0 و 9 ميمكنش يكون أكبر من 9. وباش يكون هاد لو نومبر ديفيزيبل بار 3 يعني لا سوم ديال لي شيفر ديالو خاصو يكونوا من مضاعفات العدد 9. وحنا جمعتي هاد 5 مع 7 مع 4 يعطيك 16. إذا 16 بليس ا ملتيبل دو 3. من هاد المعطى وهاد المعطى غادي نخرجوا لي فالور دو ا. لي فالور دو ا sont إذا لي فالور دو ا نعوضو 0. إلا كانت ا هي 0 بليس 16 ماشي من مضاعفات العدد 9. لا عوضنا ا بواحد، 1 زائد 16 هي 17 ماشي من مضاعفات العدد 3. لا عوضنا ا بجوج، 2 زائد 16 18 و 18 من مضاعفات 3. إذا عندنا 2 car 16 plus 2 est multiple de 3. تخسرنا 2 لأن 16 plus 2 est multiple de 3. ندوزو دابا 3 زائد 16 19 ماشي مضاعفة 3. ندوزو 4 22 ماشي مضاعفة 3. ندوزو 5 زائد 16 21. إذا 5 كار 16 plus 5 21 و 21 ان ملتيبل دو 3. 6 زائد 16 لا، 7 زائد 16 23 لا، 8 زائد 16 إذا 8 كار 16 plus 8 ان ملتيبل دو 3. إذا عندنا الحالات ديال ا يا إما تقدر تكون هي 2 ولا 5 ولا 8. ولو نومبر يقدر يكون 5274 أو 5574 و 5877.
74. إذا هذا هو هذا العدد هذا يا إما يقدر يكون هذا ولا هذا ولا هذا، هادو كلهم المضاعفات هذا ثلاثة. لاحظتوا 5 مع 7 12 12 و 6 18. إذا هذا لو نومبر est divisible par 3. 5 plus 5 10 plus 7 17 plus 4 21 21 est multiple de 3. إذا هذا العدد هذا divisible par 3. وحتى هذا 5 مع 7 12 و 8 هي 20 زائد 4 24 و 24 مضاعفات العدد 3. إذا ندوزو لكيسيون 2. Question 2, maintenant, déterminer le chiffre b tel que le nombre 8150 b voire le chiffre des unités soit divisible à la fois par 2 et 9. إذا باش يكون divisible par 2 on a باش يكون هذاك le nombre divisible par 2 on a 8150 b est divisible par 2. Alors B est pair. B est pair. يعني هذا B خاص يكون محصور بين 0 و 9 لأنه شيفر. B un chiffre خاص يكون محصور بين 0 و 9 وفي نفس الوقت يكون pair. إذا donc B appartient à l'ensemble هادي. يعني من 0 حتى 9 العدد اللي كاينين ما بين 0 و 9 والزوجيه، يعني 0 ولا 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8. بالطبيعه تقدر تكون احد هاد الارقام هادي. اذا خدمنا غير المعطى ديال ديفيزيبل بار 2. دابا نشوفو ديفيزيبل بار 9. et on a B chez B 8150 B est divisible par 9. يعني لا صوم ديال لي شيفر ديالو خاصهم يكونوا من مضاعفات عدد 9. دو 8 plus 1 plus 5 8 plus 1 plus 5 plus B c'est un multiple de 9. 8 plus 1 est 9 9 plus 5 il y a 14. يعني 14 plus B est divisible est un multiple. Un multiple de 9. باش تكون 14 زائد b multiple de 9 نعوضو. إلا كانت b 0 0 بلس 14 شحال تعطيني 14 و 14 ماشي من مضاعفات على 9. إذا 0 نضربو على 0 يعني باش يكون 0. نمشيو للجوج زائد 14 16 ماشي مضاعفات 9 نضربو عليها. نمشيو ل 6 زائد 14 هي 20 ماشي مضاعفات 9 و 8 زائد 14 22 ماشي مضاعفات 9. قاد لنا غير 4 زائد 4 شحال هي 18 و 18 من مضاعفات 9 par suite B égale 4. هنا عطاتنا غير قيمة وحدة اللي هي 4. كتستغل لنا جوج المعطيات divisible par 2 et divisible par 9. دوزو دابا السؤال الثالث. Déterminer le chiffre C tel que le nombre 9200 إلا كان 0 نقولو 10 إلا كان 1 نقولو 11. إذا هنا 9200 واحد نقولو le nombre 921 C soit divisible par 3 et non pas par 9. يعني قابل للقسم على 3 وغير قابل للقسم على 9. إذا باش يكون هذا لو نومبر قابل للقسم على 3 أولا بعدا خاص تكون بعدا سي on a C appartient à N et C خاصها تكون محصورة بين 0 et 9. هذا هو المعطى لأنه شيفر خاصو يكون محصور بين 0 و 9. درت هنا هو يقال يقدر يكون 0 ويقدر يكون 9 وحتى الأعداد اللي وصل منهم غير بالشريطات خاصو يكونوا كيتساويو للمجموعة N. عاد باش عندنا soit divisible par 3. إذا divisible par 3 عندنا le nombre divisible
إذا 3 ديفيز هذا لو نومبر هذا. اش كتعني ليا؟ ايكيفالون ولا ايكيفو ان لا سوم ديال لي شيفر ديالو من المضاعفات 3 9 زائد 2 زائد 1 زائد سي، يعني 12 زائد سي 12 زائد سي est multiple de 3. هذا هو المعطى الأول، يعني هذا لا سوم هذا est multiple de 3 et non pas ولا elle n'est pas multiple de 9. Elle n'est pas multiple. نصح هذا البارتي باش نكملو. إذا بالنسبة لكاسيون 3 تتم عندنا سي أبارتيان ان لأنه شيفر ومحصور بين 0 و 9. المعطى ديال 3 ديفيز هاد لو نومبر هذا ايكيفالون ا 12، يعني لا سوم ديال لي شيفر ديالو اي ملتيبل دو 3. هادي غير بالنسبة لهاد البارتي حد هنا اي نون با بار 9، يعني ني با ديفيزيبل بار 9، يعني 9 نو ديفيز با 9, 2, 1, c'est équivalent à 12 plus C n'est pas multiple de 3, de 9, point, de 9. Et donc 9 ne divise pas 9, 2, 1, C, équivalent à la somme des chiffres ديالو ماشي مضاعفات لعدد 9. دابا نوظفوا هاد المعطيات كاملين، نبداو بالسي محصورة بين 0 و 9، نشوفوا 12 بجوج بهم هنا عندنا 12 زائد سي، لا سوم ديال لي شيفر ديالو هي 12 زائد سي، خاصو يكون من المضاعفات 3 وما يكونش من المضاعفات 9. Déterminer le chiffre c tel que le nombre 9, 2, 1, c soit divisible par 3 et non pas par 9. إذا عندنا المعطى الأول هو 3 divise 9, 2, 1, c و 9 ne divise pas 9, 2, 1, c. من خلال هادشي divisible par 3 et non pas par 9، يعني قابل القسم على 3 وغير قابل القسم على 9. إذا هاد المعطى شنو غنخرجو منه؟ équivalent à la somme des chiffres ديالو اللي هي 12 plus c، تجمعتي هادو غتلقى هي 12 plus c est multiple de 3. كذلك la somme des chiffres ديالو n'est pas multiple de 9. وعاد بما انه شيفر فهاد الشيفر هذا فهو كينتمي لان ومحصور بين 0 و 9. اذا بالنسبه لهاد الحاله نوضفوا المعطيات كاملين ونشوفوا. بالنسبه للزيرو الا عوضنا الزيرو هنايا 0 plus 12 هي 12 est un multiple de 3 et non pas multiple de 9. Elle n'est pas multiple de 9. إذا أول حاجة les valeurs de A عفوا C sont يقدر يكونوا بزاف. إذا هنا نديرو الأول قلنا 0 et vérifie. ندوزو دابا لواحد، لأن الزيرو اللي كان المجموع 0 زائد 12 اش غادي يعطيني؟ 0 يعطيني 12 و 12 مضافة 3 وماشي مضافة 9. إذا الزيرو ينتمي لهاد المجموعة. نشوفو دابا الواحد زائد 12 هي 13 ماشي مضافة 3 وماشي مضافة 9. لا، جوج كذلك هي 14. لا، ندوزو 3 زائد 12 هي 15 من مضافة 3 وماشي مضافة 9. إذا 3 تا هو كاين. ندوزو دابا ل4 زائد 12 هي 16 ماشي مضافة 3. 5 زائد 12
17 17 مش مضاعفة 3 و 6 زائد 12 هي 18 18 من مضاعفة 3 ولكن أيضا من مضاعفة 9. حنا خاصنا العدد ما يكونش من مضاعف ما يكونش قابل للقسمة على 9 يعني خاص هذاك لاسوم ديال لي شيفر ديالو ما يكونش من مضاعفة 9. إذا بالنسبة ل 6 لا غندوز ل 7 7 زائد 12 7 زائد 12 هي 19 و 19 ماشي مضاعفة 3 8 زائد 12 20 20 ماشي مضاعفة 3 9 زائد 12 9 زائد 12 هي 21 21 من مضاعفات العدد 3 ولكن غير مضاعف لعدد 9 ليس من مضاعفات العدد 9. إذا هاد تا 9 غنحسبوها. إذا سي عندنا تقدر تكون 0 تقدر تكون 3 وتقدر تكون 9 تقدر تكون 9. إذا هذاك لو نومبر كي غادي يكون يا إما غادي يكون هو 9210 ou bien غادي يكون 9213 ou bien غادي يكون 9219. إذا هاد الأعداد هادو فهي تقبل القسمة على 3 ولا تقبل القسمة على 9. لاحظنا الواحد مع 9 هي 10 مع 2 هي 12 12 من مضاعفات 3. إذا هاد العدد هي قبل القسمة على 3 و 12 ليست من مضاعفات عدد 9. إذا هاد العدد غير قابل للقسمة على ني با ديفيزيبل بار 9. إذا هنا إلا جمعناهم غنلقاو 15. إلا جمعناهم غنلقاو 15 و 15 est multiple de 3 يعني هذا العدد est divisible par 9 et n'est pas multiple de 9 est divisible par 3 et n'est pas multiple de 9 لأن 15 ماشي مضاعفة العدد 9 يعني هذا العدد هذا لو نومبر n'est pas divisible par 9. ندوزو هنا هذا العدد إلا جمعناه غنلقاو 21 21 من مضاعفات عدد 3. إذا هذا العدد هذا est divisible par 3. 21 n'est pas multiple de 9 alors 9 ne divise pas هذا لو نومبر. إذا هادو هما الأعداد اللي كنهضرو عليهم كنا كنقلبو عليهم هما هادو يا إما هذا يا إما هذا ويا إما هذا.